بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. مرحبا بكم البنات، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. كما العادة فيديو جديد ونهار جديد. اليوم جبت تكمله للفيديو اللي درت فيه خبز التورتيلا. اليوم رايحين نديرو طاكوس. هنا حكمت حبه تاع بصل قطعتها مرسوات صغار وتبلت الدجاج كما كنتوا تشوفوا في الفيديو. دوك نقول لكم شنو درت فيه. هنا نحكموا الزيت نديرو في المقله، نديرو البصل ونخلوه يذبل. التتبيله تاع الدجاج توابل انتي وش عندك، كيما انا درت كركم، راس الحانوت، توابل الشاورما، توابل تاع الدجاج، وما درتش الملح. ناكد لك الملح ما ديريش باش كي تقلي الدجاج ما يطلقش الماء تاعو ويجيك ناشف. من بعد ما يتقلى لك البصله وتذبل نديرو الدجاج نخلوه يتقلى ثاني هو، ومن بعد نديرو الملح. درت هنا زوج حبيبات تاع فلفله، ماذا بك تكون حارة parce que تجي بزاف بزاف بنينه. ومن بعد كي يذبالو نحكمو نديرو الحبة تاع طماطم مقطعتها مرسوات صغار. تلفت لي الهضرة. كيما راكم تشوفوا هنا خلوها تتقلى. صدقيني هاد الشاورما تجي بزاف بزاف بنينه. تقدري ديريها في خبز التورتيلا، تقدري ديري sandwich normal في الخبز. كيما قلت لك تجي بزاف بزاف بنينه. هنا من بعد ما ذبلت راني درت الملح، ومن بعد نديرو الطوماطيش تاع الحب عفوا، نخلطو شوية ونطفو عليها. هنايا نجو لصلصه الجبن، la sauce تاع الفرماج. هنا عندي ربع كيسان تاع حليب، خاطر راني درت quantité ربع كيسان تاع حليب، ديري عليهم 3 مغارف نتاع مايزينا، عفوا قلت لكم مايزينا، ربع مغارف تاع 3 مغارف تاع فرينه، ربع كيسان تاع حليب مع تقريبا ربع كيسان جاوني هكينا ريتله تاع حليب مع 3 مغارف تاع فرينه فوق النار. كي تثقال ترجعي ديري ليها ال fromage râpé ولا المثلثات انتي وش عندك، ديري الملح والفلفل الاسود. هذا مكان ساهله ماهله، صدقوني تقدري ديري بها بزاف les gratins، ديريها هكا في الطاكوس، في الساندويش. هذا la sauce بزاف بزاف تنفعك، خصوصا راه جاي لينا رمضان، ربي يدخلو ان شاء الله بالصحة والستر، ان شاء الله نكونوا من صيامه وقيامه. كما راكم تشوفوا هنايا درت الخبز التورتيلا تاعنا ذاك، درت عليه la sauce تاع الفرماج او صلصه الجبن، ومن بعد ندير البطاطا مقلية، ندير الدجاج تاعي الشاورما هذيك، ونبلع normal كيما الطاكوس، ما كاش اللي ما يعرفش يدير الطاكوس، ونديرو في ال paninis. لا ما عندكش ال paninis تقدري ديريه في المقله normal، المقله هذيك اللي نطيبوا فيها المسمن ولا les crêpes ولا المقله ولا الطاجين هذاك تاع الحديد ثاني يطيب فيه. هنايا راكم تشوفوا، نخليكم مع الصور، ونطيبوه نحمروهم مليح. صدقوني جاو بزاف بزاف بنان. شوفوا كاع العائلة طاروا فيهم في السماء، ياكلوهم بالصحة ان شاء الله والراحة. ثاني نتيا ديري ال courage وديريهم، سيهم في الدار وديري لهم حاجة نقية ياكلوها يتمتعوا بها، كي عارفه اش كي دايرة فيها، فهمتي؟ مش خير من هذوك اللي ياكلوا برا، ماهيش صحية. كيما البطاطا يقلوا مثلا الزيت، يقلوا ويعاودوا يقلوا حتى يولي داك الزيت تحسبي تاع طوموبيلات، ماشي، فهمتي؟ معناها ولادك يتشهاو حاجة ديريها لهم في الدار احسن. احنا نحسنوا العون اللي خدامات واللي ما عندهمش الوقت بصح كاين عندك ال week-end تقدري ديري لهم صوالح كيما هكا. ديري يا اخي ديري في كل سمانه مثلا في ال week-end ديري لهم حاجة اللي يبغوها، راكم عارفين الدراري شي يبغوا، غير الصوالح بيتزا وطاكوس وهمبرجر وهاد الصوالح. المهم ربي يكون في العون لكل واحد. كما راكم تشوفوا انايا كاع شكلتهم ودرتهم بجيه ووليت نطيب غير بشوية. نخليكم مع الصور ومن بعد نرجع. وهاو الطاكوس تاعنا اوجد، جا احسن من تاع المحلات واحسن 100,000 مرة. جربيه وما تندميش. في الاخير تهلاو في رواحكم، مع السلامة وشهيتكم في الجنة.